السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم نكملو على الكور ديال لو فونكسيون دو بليزيور فاريابل على موقع www.exomaroc.com. الوغ اليوم غادي نشوفو لو فونكسيون ديفيرونسيابل. الوغ نديرو الديفينيسيون ديالها ونشوفو كيفاش كنمونطرو ان فونكسيون انها ديفيرونسيابل. الوغ سوا اف اي ان فونكسيون اون ديت ديفيرونسيابل اون بوين اكس 0 y 0. الوغ الا تحققت هاد لو كونديسيون هادي كنقولو انها ديفيرونسيابل. شكون هي هاد الكونديسيون؟ هي ان اف de x0 plus h حيث h au cas petite en x0 y0. alors il a تحققت الكونديسيون هذه ان f ديال x0 plus h و y0 plus k كتساوي لنا f ديال le point x0 y0 plus la dérivée partielle par rapport à x fois h plus la dérivée partielle ديال y fois k نديرها k fois k plus h fois epsilon a واحد plus k fois epsilon 2 حيث لي epsilon كيمشي للزيرو حيت كيكون k h و k كيمشيو للزيرو. صافي اما كيكتب لك البروف على هذا الشكل على حساب البروف ديالك ولا كيلخصك بحال هكا كيكتب لك اف دو ا حيث h كتساوي ا هي البوين x0 y0 بلس h شكون هي h هي هذه هي h k فهمتي هي كيما كيقولك اش ام ولا اش دو وعندك هي اكس 0 اكس لا عوضتي هنا تعطيك نفس لو كونديسيون هنايا وهنا دي دي اف ديال اف دو هي اكس 0 هي ديريفي بارسيال ديال ايكغيك و ديريفي بارسيال بارابور اكس بلس اش هي هادي اش في لابسيلون دو اش الوغ افيك قلناها افيك لا ابسيلون حيت كتمشي اش للزيرو اش هي بحال قلتي اش هنايا هي اش وكا صافي هاد اش هادي حيت كتمشي للزيرو هي ابسيلون كتمشي حتى هي للزيرو. دابا كيفاش اننا نمونطريو واحد الفونكسيون بحال هادي جوج اكس بلس 4 ايكغيك انها فونكسيون ديفيرونسيابل اون واحد البوان زيرو زيرو. شوف حيت يعطيك ديما بحال كيقولك ايتودي لا فونكسيون اي ديفيرونسيابل ولا كيقولك مونطري انها ديفيرونسيابل ديما كدير هاد لي ميثود كتحسب ليميت تبان معايا ليميت ديال اش ديال اش و كا طون فيها زيرو غير بشويه علينا صافي ديال اش تبان معايا اشنو غدير هاد المعادله هادي تجبد كلشي تخلي الابسيلون دوك الابسيلون ليميت ديالهم في اش زيرو دول غادي يبقى كيساوي زيرو يعني غادي يبقى خاصو تساوي زيرو. الا لقيتي هادي كتساوي زيرو كتقول انها ديفيرونسيال غتجيب هادوك الهجيه كاملين. اشنو عندنا اول حاجه نكتبوها هنايا عندنا اف دو اكس زيرو بلس اش و y زيرو زائد ك ياك غنجيبو ديك الاخرى على الجهه ناقص اف دو اكس زيرو y زيرو اون ديريكتومون كتحط له هاد ليميت صافي بلا ما تحط له شي راه صافي راه كتستنتجو من هاد ليميت وكتجيب حتى ديك الاخرى حيت كتجيبها لهنا كيولي ناقص الديريفي بارسيال بارابور ا اكس ديال اكس زيرو y زيرو هادي الهجيه ناقص اكس اف على اي ديال اكس زيرو y زيرو هنا راه فوا اش راه نسينا ما كتبناهاش نحيو هادي هنا راه فوا اش ياك ناقص لي ديريفي بارسيال في y ديال اكس زيرو y زيرو فوا ك ياك سي بيان. دابا جبنا هادشي شكون اللي بقى تما بقى الابسيلون وغادي نقسمو على اش و ك صافي نقسمو على اش و ك. الا مشي اش كيبقى لنا الابسيلون زائد ابسيلون مقسوم على اش ومقسوم على ك. الا طون فيغ زيرو غادي يمشي لنا ابسيلون طون فيغ زيرو ابسيلون غادي يمشي للزيرو يعني الا حسبنا اش ك يعني غادي يمشي داكشي اللي بقى غادي يمشي حتى هو للزيرو. يعني شوف اون ديريكتوم حيت يقول لك مونطري كو انا واحد الفونكسيون انا ديفيرونسيابل حط له هاد لو كونديسيون حط له هاد ليميت خاصك تبين له هاد ليميت. دابا نشوفوا كيفاش نخدموها بالنسبه لواحد الفونكسيون سي سامبل. اول حاجه بعدا شكون اللي عندها مشكل هو هذا الديريفابل نحسبوه هو الاول ديريفابل ديال اكس ديال اف دو شكون هي اكس زيرو هي صفر صفر في بوان صفر صفر شحال كيساوي ليميت ديال نديرو حنا تي كيمشي للزيرو حنا هو فين كنديرو اش ولكن هنا عندنا اشات نديرو حنا تي صافي درت الفيت درنا اش بالنسبه لهاد الديريفاب كي كتكتب ديريفي بارسيال اللي ما شافش الدرس الفايت يمشي يشوفو نكملو الكود ديالنا. الوغ كما كتشوف
هاديك اكس هنا يعني الفوق غادي يكون اف، غادي تكون اكس زيرو بلس تي هنايا، وهنا ايكغيك زيرو ناقص اف دو اكس زيرو ايكغيك زيرو. على اش؟ على تي ناقص صفر راه تي صافي. شحال هو اكس زيرو؟ هو صفر، و ايكغيك زيرو هو زيرو. حنا باش خدامين اون بوان زيرو زيرو يعني نبدلوهم بالزيرو زيرو. الوغ غنعوضو هنايا اشنو عندنا؟ اكس شحال كتساوي؟ صفر زائد تي هي تي، اكس كتساوي تي يعني كتساوي دو تي ناقص اف دو زيرو زيرو. الا عوضنا اكس بزيرو ويكغيك بزيرو تعطينا زيرو، يعني زيرو مقسوم على تي شحال تساوي لنا؟ غتمشي هادي تبقى لنا دو. سي تري بيان. نفس الحاجه بالنسبه ديريفي بارسيال ديال اف زيرو زيرو بارابور ا ايكغيك، شحال غتساوي لنا؟ غتعطينا ليميت ديال تي كيمشي للزيرو. الوغ اف ديال صفر هنا فين نديرو صفر زائد تي لان عندنا ايكغيك اون حطيتها صافي ناقص اف دو زيرو زيرو على تي ناقص صفر تي نورمال ايكال هنايا زيرو زيرو. اشنو عندنا هنا؟ ربعة تي صافي مقسومة على تي غتمشي هادي مع هادي تبقى لنا كاط. دابا عندنا القيمة ديال ديريفي بارسيال ديال هادي. الوغ دابا نحسبو اف ديال اكس زيرو. شحال هي اكس؟ نحسبو هادي اكس زيرو بلس اش على ايكغيك زيرو بلس كا شحال كتساوي؟ كتساوي لنا اف زيرو، عندنا اكس زيرو كيساوي زيرو يعني نبدلو هادو بالزيرو وهادو بالزيرو يعني كتساوي اش على كا صافي. الا عوضنا هنا اش في اكس غتعطينا جوج اش بلس ربعة كا. سي تري بيان. اش باقي لنا؟ بقى لنا اف دو زيرو زيرو. اف دو زيرو زيرو لا عوضنا كتساوي زيرو. الوغ شحال ليميت؟ نحسبو الليميت ديال اش. الا لقيناها طونفيغ زيرو فإنها ديفيرونسيال، لقيناها ماشي طونفيغ زيرو اي دونك نو با ديفيرونسيال. شوفوا معايا بشويه علينا اشنو عندنا. عندنا هادي شحال كتساوي؟ فين راها؟ راه حسبناها هي هادي كتساوي لنا غنعوضوها هي هادي هي جوج اش زائد كا ربعة كا. سي بيان ناقص اف ل اكس زيرو ايكغيك زيرو هي اف دو زيرو زيرو هي زيرو مزيان ناقص الاشتقاق بارابور ا اكس عطانا جوج فوا اش ناقص الديرفي بارسيال هنا ايكغيك بارابور ا ايكغيك فوا اش فوا كا بارابور ا ايكغيك فوا كا يعني ربعة فوا كا. اش بقى؟ ما بقى والو. شحال كتساوي لنا هنا؟ الا لقيتيها انت 4 كا مشات مع زائد 4 كا ناقص اش مشات مع ناقص بقات لنا صفر على اش دوكا بقات لنا كتساوي زيرو. الوغ ليميت ديال زيرو راه كيمشي للزيرو. الوغ فان لا فونكسيون اف دونك كتكتب لو بروف دونك اف اي ديفيرونسيال صافي سي سامبل اون بوان الله اكبر 1.00. سي تري بيان. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم شوف راه كاين شي فونكسيون كيكونوا صعاب شويه كتخدموا. راه وريتكم حطيت لكم فونكسيون سامبل راه حيت كتوصل لهنا كتشوف واش اكزيست واش صحيحه بعدا. اول حاجه كتشوف واخا كتعطيك ليميت زيرو واخا انت تحسبها تلقاها زيرو ولكن خاص تشوف واش اكزيست. شكون راه درنا البارتي ديال اكزيست واش هاد الليميت كتعوضها كتبقى تعوض اف زيرو زيرو ايكغيك بحال هكا وكتشوف واش كتساوي اف ديال اكس زيرو كتشوف واش كتساوي اف ديال اكس كتشوف واش كتساوي اف ديال اكس جوج اكس اكسيتيرا باش تشوف واش اكزيست ولا ماشي اكزيست. الا كانت شي وحده كتخالف هنا كتقول له نو با اكزيست. الوغ نتمنى لكم حظ موفق في الدراسه ديالكم. نتمنى انكم فهمتوا هاد البارتي مزيان. نتلاقاو في كور جديد ان شاء الله بالنسبه لا فونكسيون دو بليزيور فاريابل.